بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة الله بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة الله أحسن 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 फ्री आवाज और बोलो أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه الله الله أكبر الله أكبر أحسنت وأجملت أحسنت وأجملت नारे तकबीर अज़मत कुरान इस्तक़बाल रमज़ान अल्लाहुम्मा बल्लिग़ना फ़ी रमज़ान أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه الله يسأل أيان يوم القيامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه
الحجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة. الله، الله أكبر، الله أكبر. سيدي كريم، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا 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 لا وزر فإذا برق البصر وخسف القمر فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. الله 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 الله، حلو حلو، ما شاء الله، حلو ما شاء الله، حلو ما شاء سيد، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. الله أكبر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا كلا لا وزر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا لا
إلى ربك يومئذ المستقر. الله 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 أكبر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. الله الله، क्या तरन्नुम है, क्या तरन्नुम है, माशा अल्लाह. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. الله الله أكبر. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. الله الله أكبر الله أكبر. ما أحسن صوتك حبيبي وسيدي وكريم حبيبنا وشيخنا الكريم. أهلا سهلا ما شاء الله. تقبل الله وحودكم للسفر والقرآن. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه الله. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. الله الله سيدي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. बहुत खूब. أحسنت وأجملت أحسنت وأجملت. ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. الله الله الله. क्या कमाल. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كده كده كلا إذا بلغت التراقي كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق
والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. الله الله. فلا صدق ولا صلى فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. عظمت قرآن، عزت قرآن، محفل قرآن، ضیوف کرام قاری محمود کمال النجار صاحب. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. क्या बात है, माशाअल्लाह, क्या बात है. सुभान अल्लाह व बिहम्दी, सुभान अल्लाह अज़ीम. नव्वरत क़ुलूबना व ज़य्यनत क़ुलूबना हबीबना शेखना अल करीम. أيحسب الإنسان أن يترك سدى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى. ألم يكن طفة من مني
أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر الله أكبر الله أكبر. يا ربنا يا ربنا تقبل منا خدمة القرآن. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر. الله وأجملت أحسنت ونورت حبيبي. أليس ذلك بقادر على